سلام تعنا هبلي كميل لخاتكم ما وشتن وصانكم نزينا دامورا تكتاتو لزلكم تعنا هبلنا كميل لخاتكم سلامكم يبزح عسرت حمشت حملك للتشحن عسرت شمونتنا عام تمرت أرئست زينا وجل عطق هو حات نيتيبيا نزوبا مورا أفريكا سقات ديو هو سقات إذا وجل عطق حيل خلودو حيل ما يولون هزبو زبتنا زصن حسراويتو زبتنا نبعلو وشطون زتبتنا دخم حيل ايو دخم حيل نابلكايو كموت زبلن ايو نابلكايو سقات مبرق افريكا سقات ايتيوبيا دآ كميل يخون اذا زربازي سبسدو زواغا ايكونن نزبل حتو مهوراوي تنتانا حزنا له إنام أب زينا دامورا أب تقراي ببيرو فتح زم الدبو دايانو زمرحو وفولي تشلت كتاش ممرحو وريدوم كساسي بيرو فتحي دايانو زم الدب بيرو فتحيم زراربنا يوم مهوران حقي إذا فولي تشلت أبشحنت شعات تميتين سمانا حدا عام تمرت ما فنكلا منقست نزقبرو جنرالات نمفرار تتعيشو مزنبرا فولي تشلت من مسسال اللوو يبلو أبا تقراي قفا بزيحو دكنا كنبرو أي كألون تقراي نتفع لنا نتنقق إلهم سلام هابونا ووني لهم عديتاتن نبوتاتن أبا كتما مقالا نايزيو من كالو زيناتاتن زرزر حيزالكم قريبا لخو دامورا يحيى عيم زينا دامورا سابسكرايب شير لايك مقبار أي ترسعو زينا بزرزر أبا تقراي أبا قبن قداي كساس إيز بحال بيرو فتحي بعلو دايانو أسلطينو بعلو دايانو زمدولو قلص بمرحين وردان زبان أبيات فردي تلاقيهم ببريزيدنت العلواي بيت فرد كل تقراي تفرمون وردان زبان أبيات فرد استلاقها ممرحي قلص كمز قبرهم علم بعلمو حق أراويت نزبالون موت فردي بعص قللن زفتس من أواج زفتسم فولي تشلوت كتاش توسينو نابتقبار يؤتو تباهيلو اللهم بزعبا زمتياش فولي تشلوت زراربنا يوم طبقاتاتن سمويا حقن اب تግራይ ይጣይ ሲባል ዘሎ ፉሊ ችሎት ኣብ 81 ዓመተ ምህረት ስርዓት ደርግ መፈንቅለ መንግስት ፈጽመሙለይ ንዝበሎም ጀነራላት ብሞት ንምቕጻዕ ምስ ዘጣየሾ ፉሊ ችሎት ዕርዩ ዝመሳሰል ምዃኑ ግልጺ ገይረሙልና ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ክልል ትግራይ ናብ ወረዳታትን ዞባታትን ዝለኣኾ ደብዳበም ኣብዚ ፉሊ ችሎት ዝምደቡ ዳያኑ ቢሮ ፍትሒ ኣብ ዝሃቦ ስልጠና ዝተሳተፉ ጥራሕ ይኾኑ ይብል እቶም ዘዘራርብና ዮም ጠበቃታትን ሰሙያ ሕግን ኣብዝሃቡና ሞያዊ ርእቶ ድማ ቢሮ ፍትሒ ክልል ትግራይ ኣብ ጉዳይ ገበን ከሳሲ ባዕሉ እዩ ዳያኑ ዝምድብ ዘሎ ድማ ባዕሉ ንዘሰልጠኖም ዳያኑ ጥራሕ እዩ ባዕሉ ከሳሲ ባዕሉ መዳብ ዳያኑ ይኸውነሎም እዚ ዓይነት ምድባን ኣሰራርሓን ድማ ፍጹም ኣምባገነንን ፋሽስታዊ ኣብ ዝኾኑ ስርዓታትን ዝተለመደ ምዃኑ እዮም ኣብሪሆሙልና أب حق منجس إثيوبيان حق منجس تجرين فولي تشلوت زبهال كم زي اللي زجلسولنا سمي حقين أب زبنا سرعات إيه ودق مالت كدمي مصداق حق منجستي ويدما أبو أنا شجر منجستي قداي كيشبر زرقي فولي تشلوت تعيشوا نيرويوم دحري مصداق حق منجست جن أب إثيوبيا يكون أب تجري زت تعيشه فولي تشلوت أين برن نبكال زينان تنسجر مرحتي قجل الشفات هو حات أب تقراي قفا يلن أي بهالنان أي قففنان بمال ملوء بملوء انتخحدون أديتاتن بوتاتن تقاروغن أب تقراي قفا بزيحو سغفتا بزيحنا اللو هزبي يرحقنا اللو بمال قلت سي مرارتهم أب كأدمي دكتور دبرسين أسمع عملو من أسي تقراي من السودان زشيط زلو قجل هو حات من أسي تقراي بحيل زقفف زلو قجلم أب كدمي محبر السبع عالم نزفت صبام جبنات آلو قطاني بل من أسي كاب قواقوان نتاتهم ببرت أجددوا الناوسدم عدتات تقراي وديت وسدوون النابلا الناويان ناو علام اتقجل لجن أرب فتصمي جبرنايون إلو بزي سخافت يخحد أب كتما مقلا أب زنبرا أخيبام حدا ولادي عين شفافت قفالهم من أسي كم من قدي تحفسوا ولهم عقب
زقفا ما أتوت تجراي كي يقدون يسكفنا مال إذا السعب ريته يبام مسلاف كم تزبال ذلوا أبزون مالت مسلاف له بتاريخ نفلط مسلافن حزن له مسلافن أفلا لا كم ذلوا مردا صبويو بصحف كساب هزي أجدد ذليلن بتجوار جن عينا يعبي سلكا مالت حدا جزء يلن تول كيون أبيتها سلذلوا الله خنقرمو إناتو هايلو انت تخدت صبويو سلكا خحلف أب عندنا قزع كرامبلا أبكم أمزول نجارات أدلا يكونون أب كتمان قد أرن بزقبر زلوا قفا حزبنا يرحق النالهم حق الزارب نكايدو زلنا قفا عديتات تقراي يخف الناليو بموالون عديتات تقراي بتأخبا قليس أنا اللهم كم زي بموال رجل تقفيف السيد تايخ قبرلنا قفيفنا وسيدنا سنتاي كسر حلنا لكم تحاسبون يكم قفيف كاد وصل كاين تحت يفتكس مبر نقدمي تاي تقصي داركو كون دحرت قط يفتكسنا يرتو قفيف موتيو بالحنا قديا مالتي حزونا يمين ناخذ قاعد دلنا وقع يتهم طابيا كاكون يوسي منعسي كيو كولم فرح دلوكا يتود هابتم صبو بتاي هو لو تود دخا ولا حيولو وندلو كجافونا يوم دخاتا بينا كن قادر زلنا يلينا أخوا زي هوس منسي بقالو نسمع زلنا مال منسي نا أخوا زي خيد وهذا أخو خوفنا أكيمو بوستنا هم وين مرنا معنا بسو أفكار تغيروا زي فلتينا حد جافيت كايكونن آمون وأكبو أو كمالي انت قدر ولا أوت إخان النيش تكرشيو كان منسي أفيو كان فرلا عيد كايو مسر حبوتان تحيو كايو شو تقدري قادر زلو من دقاري الويل حلفة هذلا زاق فاتت هذا حدوبن هذا عليك سحتحتي كتري واللقو هزونا ونا وحنتاي أفلايو أسمعيتي أفلايو سلادي زي أخت الرأي لوا بحولي الرأي أبا تقراي زي فتس أمزلو قفان على ملخات كالتة أباقي سبب أو مسل هيومان رايتس ووتش حبرات أوروبا كوميشن سبب أو مسلات إثيوبيا أمريكا بعلي كوني نمو يوم عديتات تقراي دما بأورؤو عقمنا زوحد عقمنا زبتات تقبار قفاي في السملو أو يبالو إلانيان كمن نزن التريق ونزل لهم ولاديت ويزرو إلسا زبلاغن دكان نابيمن نابنت حانتو قال نزن ولاديت زين نقتلهم زبلا زلوام أبيمن IOM زسر حزلو أيان حاد ودنون ناب أوروبا زلا أخ أيان أب مقالك فلكتما حادنت أب مريت مورار زتوافرا موسينيات بهيلن بتشعو زنبر السررع دي زتوهبا موسينيام حزب جبط زقادل الولد أو تغأ زيلم نقادل ندي سابا زخور دما نقتلهم إنا بلا دما يقوج اللوام دكنا أوروبا ناب عد عرب زلا أخدتات نقادل يبلام دكنا بحقفن زحازات ديتات دما زقابرو ويجنكن ناويا يولا الله ناب كالي زينا يسجر له أمريكا ناب تقراي أمباسادرا بتدقاقامي نمن تايتل إخلام وجله وحات كمت بعلو زبلو زلو سلز قبل ديو أمريكا بتقراي فولي أقالبو تهبولو زلام مخنيات تاي خون بروفيسور زكريستوس قبرها وريا استبهالو مهور بزعبازي زرزر زبالن تقامن زبال حساب أسفيرو ملو بروفيسور زكريستوس قبرها وريا مرحتو وحات بب مدرخو بزسمعو وفخرا كويناتن بزحزو زلو عن كاتك قوامن هوحات وتهدراوي بلچاز وننت حيار كوينا زمسلهم بزحات يوم واناوي قمنا هوحات أصبيقهم زفلطو تنتنت بوليتيكا غنام منግስት أمريكا بفولي كونتات بوليتيكا تግራይ ዝከታተሎ ዘሎ ቀንዲ ምኽንያት هوحات لومي كل مداياوي عقما تداخيمو مرحتا بعقل صبت كوسدو جميروم زلو سقمتي زخفأ السعبين زفتريو بماليوم أبز كلل سرعات البونتن كينات حدن كيلعل أمريكاويان يسقوم مريحنت بجله هوحات ناب قفاءات يزلوم شماقلتاتن مرحتا هيمانوتن ونز أسر زلوم نقرات كاب إيد قوصو يوصو سلزلو إيو نايچكان سقمتي زوسد زلوم أزيد ما بجنو كأرم اللو كابزب اليوم تنتاني بوليتيكا كرنا أفريقيا تدرس أسفا وبوجنوم أمريكاويان ناب تجراي زملالسو
ንህወሓት ስለዝ ፈርሕዋ ድዩ ዝብል ሕቶ ብምቕራብ ባዕሉ ዝስዕብ ምሁራዊ ትንታነ ሂበሎ አሁን ቲፒኤልኤፍ በስጋት እየታየ ያለው በዚህ ምክንያት ነው ወይ ከተባለ አይደለም ፋይናንስ የለውም የህዝብ ድጋፍ ተሸርሽሯል አመራሩ ራሱ ማለት ነው ራሱ ስትራቴጂካዊ አመራር መስጠት እማልችልኝ ብሎ ራሱን የገመገመ ነው ደጋግሞ የወደቀ ነው ትጥቅ እንደ ድሮ የለውም ሎጂስቲክ እንደ ድሮ የለውም ህዝቡም ከጎኑ አይደለም ገንዘብ ምንም የለም ሰራዊቱ መኖር የሚፈልግ ነው መሞት የሚፈልግ አይደለም ይሄንን ስታዩ ደካማ ነው ግን ኦፍ ኮርስ ደሞ ስጋት ነው እንደ ስጋት መታየት ጠንካራ ነኝ ብለህ እንድታስብ ሊያደርግህ ይችላል ኦፍ ኮርስ ምክንያቱም ጥንካሬህም እንደ ስጋት ስለሚፈጠር ማለት ነው የህወሓት ግን ደካማ መሆኑ ነው ስጋት የፈጠረው ቀደም ያልኳችሁን ያሱልኝ ደካማ መሆኑ ነው ስጋት ያደረገው ህወሓትን ጠንካራ ቢሆን ይሻላል ቲፒኤልኤፍ ደካማ ሲሆን ጥገኛ ሆነ የነማን የውጭ ኃይሎች ጥገኛ ሆነ ቲፒኤልኤፍ ስጋት ያደረገው ጥንካሬው ሳይሆን ጥገኝነቱ ነው አሁን በራሱ መቆም ስለማይችል ሻዕቢያን መያዝ ይፈልጋል በራሱ መቆም ስለማይችል ግብጽን መያዝ ይፈልጋል በራሱ መቆም ስለማይችል አልሻባብን ሁሉ መያዝ ይፈልጋል በራሱ መቆም ስለማይችል በቃ ሊያግዘው የመጣውን በሙሉ ተሸክሞ ኢትዮጵያ ውስጥ መግባት ይፈልጋል ታዲስ ቲፒኤልኤፍን አስጊ ያደረገው አሁን ይሄ ነው ጥገኛ መሆኑ ነው ጠንካራ መሆኑ አይደለም አንድ ታጣቂ ጠንካራ ስለሆነም ይሰጋል አዎ ጥገኛም ሲሆን ስጋት ይሆናል እንደውም ጥገኛ ሲሆን የበለጠ ስጋት ይሆናል አሁን ቲፒኤልኤፍ ቅድም ያልኳቸው ነገሮች ስለሌለ የህዝብ ድጋፍ እያጣ ስለሆነ ውጭ ያለን አቅም ነው መጠቀም እየፈለገ ያለው አጥፍቶ ጠፊ የሆነ ነው ላሸንፍ ነገር ግን እኔ ብቻዬን አልጠፋም ተያይዘን እንጠፋለን የሚል አቋም ነው እየያዘ ያለው ተስፋ የቆረጠ አካል ማለት ተስፋ የቆረጠን አካል በጣም መፍራት ያስፈልጋል በጣም መስጋት ያስፈልጋል ጥገኛ መሆኑ ተስፋ መቁረጡ ነው አሁን ቲፒኤልኤፍን እንዲሰጋ ያደረገው ያ ነው አሁን ምናነሰው ቲፒኤልኤፍን በዚህ ቴድሮስ አስፋው ኣብ 2013-2014 ዓመተ ምህረት ኣብ ዝተፈላለዩ ሚድያታት ብምቕራብ ዝተፈላለዩ ትንታነታት ብምሃብ ኣብ ጎኒ ህዝቢ ትግራይ ዝተሰለፈ ተንታኒ ፖለቲካ እዩ ሎሙን እቲ ሓቂ ተዓቢልዎ ኣሎ ኣብ ፖለቲካ ዓለም ናብ ሞት ዝኸይድ ዘሎ ውድብ ወይ ድማ ዕጡቕ ጉጅለ ዕርዩ ክዳኸም ከሎ እዩ ዝፍራሕ ስለምንታይ ተስፋ ሲኢኑ ተስፋ ዝቆረፁ ስጉምታት ህዝቢ ዘወድኡ ስጉምታት ስለዝወስድ ፕሮፌሰር ዘክርስቶስ ገብረ ሐዋርያውን ተመሳሳሊ መደምደምታ እዮም ኣሚጦም ፕሮፌሰር ዘክርስቶስ መምሕዳር ኣሜሪካ ጉዳይ ትግራይ ዘገድሶ ዘሎም ህወሓት ፍሉይ ወተሃደራዊ ተኽእሎ ስለዝወነነት ዓቕሚ ምድርዳር ስለዝሐየለት ዘይኮነስ ጉጅለ ህወሓት ብሰንኪ ንሕንሕ ስልጣንን ግዕዚናን መራሕታ ብውሽጣዊ ቅልውላው ትሕመስ ዘላ ኣብ ዲፕሎማሲ ዓለም ክሳራታት ዝበዝሓ ዘሎ ውድብ እያ ይብል እሞ ሕዚ ህወሓት ንህዝቢ ትግራይ ጠንቂ ኩናት ሕድሕድ ኮይትኾኖ ይስግኣሎም ኣብ ዞባ ድማ ህወሓት መሳርሒ ፀረ ሰላምን ሽብርተኝነትን ከይትኸውን ተባሂላ ትጥርጠር እያ ዘላ ዓለም ንመቐለ ኣምባሳደራት ንመቐለ ዝመላለሱ ዘለው ህወሓት ስለዝገበለት ዘይኮነስ ተስፋ ናይ ዝቆረፀ ስጉምቲ ወሲዳ ብኣውርኡ ንህዝቢ ትግራይ ከይተጥፍኦ ስለዝተሰግአ እዩ እዚ ስግኣት እዚ ንቕንጥጦ ባዕልና ተጋሩ ባዕልና ኢትዮጵያውያን ኢና ሎሚ ዘዳለላኹልኩም ዜና ነዚ ይመስል